السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جيت باش نعاودكم شوية النكت. أنا بوسكاروينة الباحث عن المتاعب. على كل نبداو بهادي. هذا واحد خينا بغا يخدم الناس كاملين، repère د مراتو فين كاينه، GPS د مراتو فين كاينه. عطاها الطوموبيل تسوقها وكتب فيها للبيع، مراقب التليفون ديالو. واللي كيعيطلو كيقول له يا تنطن لينا وفين شفتي هاد الطوموبيل، شنو قنشتيها، ومن تما كيحدد الموقع فين كاينه المرا ديالو. ايوا هذا واحد البرياش، واحد جنيون غادي يفضح يماه قدام الجارة ديالو. دخلت الجارة ديالو، مدقت في الباب ودخلت، بقى كيشوف فيها وكيشوف فيها. ايوا قالت له شحال لك ملي كتشوف فيا؟ ايوا قال لها انا غير كنفش لك على الوجه الثاني. ها ماما قالت كنت كتعاود وقالت فلانة عندها جد الوجوه، انا نشوفك عندك وجه واحد، فين هو عندك وجه اخر؟ ايوا هادي واحد المرأة كبيرة عندها l'expérience، دات وجابت في الدنيا. قالت بنتها بنتي شباك في الراجل ديالك، الراجل ديالك بحال الويفي، انت قريب ليلو هو قابض فيك، تينا بعدتي تينا كتبعد وكيف كيبدا يفتش على les appareils اخرين لمن غادي يدخل. واحد سكران ومبوقل، شنو هادي سمو هادي، واحد سكران ومبوقل دخل واحد المتحف، هو كيتسارع ويدوز مع واحد المزهرية هو يطيحها، هذيك القلوشة اللي كتكون. ايوا جا كيجري عندو العساس المتحف، قال له كفستي يا صاحبي اصطنتي في عينك. قال له اي ما عندكش باش تفك دابا. قال له اش كاين؟ قال له هاد هاد المزهرية وقديمة، هاد القلوشة هادي هادي مبقى 16 قديمة بزاف، دار مبغي ما خوش فيه. قال له طز، انا كان بالي هاك شي حاجة جديدة، إيه قديمة، طز يا وليدي. يا بلا ما نذكركم عاود abonner و like و partage وفعلوا الجرس وشي commentaire. دابا les abonnements بداو كيتحركوا بزاف وكاين التفاعل مع القناة. على كل انا غير كنذكركم وصافي. تحياتي لكم، تحياتي تحياتي. ايوا هذا مشي يخطب وحده، دخلنا الدار وشاف فيها ما عجباتوشي ما نغماتوشي، هضرة معايا هضرة معاودة معايا معاودة، مي زاينين نجيب بكري وصافي، بحال هادوك ديالنا اللي كنقولو عليهم مي زاينين نجيب بكري هنايا في المدينة ديالنا في تطوان. على كل قال لا نصدق ما عنديش، ويما قبيحة والدار ما عنديش وما خدمش. دارت وشافت فيهم برمت وقالت له نقراو الفاتحة، قال له والله حتى ديك الفاتحة والله ما حفظتها بالله. ايوا هذا عاود واحد اخر، عاود كنخطب واحد خيتنا عاود ما عجباتوش، وعيط لباباه في التليفون وقال له فهمتي شاف شني كاين، وهذيك الموضوع د الزواج غينساه، ولا عطا الله هو هذا. قال له الزواج اسمه ونصيب بحال اللي يقولوا المصريين. اخر ابني قال له وحنا قرينا الفاتحة دابا على الرقبة ديالك، حنا قاريين الفاتحة. وهذاك خير هضر ونبر معاه وش غادي يقول له؟ يقول له لا والو عمي انا عرفت الموضوع ما يمشيش مزيان وقيت معاك إنا عطيناك الكوثرة، قيت غير صورة الكوثر وصافي. واسمع اخر بيتو، اسمع اسمع، قال لك الرجلة عندها ميزان ومعدن بنادم مع الايام كيبان، هادشي اللي قالوا لنا الزمن. زادي عاود قالوا لنا الزمان اذا شتي العيب فوق شباك لي برا ورقع، ما تجيبش المقاس وتقطع، فهمتي يا معزو؟ واحد ملي بالكيف والحشيش والدكة، ايوا صايم صايم، هو يسمع العصر كيدن وينوض ويضرب ياكل، عمري ما باش يمشي يتكيف. قال له خاش نمت يا صاحبي، هذا العصر اللي دن ماشي المغرب. قال له قال له بصح، قال له هاد الاذان كيسبق المغرب بحال بعضهم، والله ما تقول غير الاذان د المغرب. ايوا اسمع هادي يا معز، اسمع هادي، اسمع اسمع هادي، اسمع هادي الجديدة. هادي وحدة قالت لصاحبتها خلي الراجل يخونك حسان. قالت لها علاش؟ قالت لها باش يتحرق في جهنم ويتقطعوا له الجلود. قالت له حسن، قالت له حسن ما يتزوج عليك بالحلال ويدخل الجنة. ايوا شتي هاد السيدة هادي باقي دابا ابليس مستعجب فيها وكيفتش على الانستغرام ديالها. وحدة عدلت وكنترت وخرجت في النهار رمضان. ايوا عاملة اللباس باس دولة السوق وصافي، بلاصة الزنقة. ايوا قال لك شني كاين، قال لك واحد خينا جالس، قال له حشوم عليك اختي، والله الا حشوم عليك، شني هاد المصيبة؟ قال له غير قتلوه، غير اسكت اخي، قتلوه غير اسكت. لا انا الفقيقة اللي خصك اطعام 60 مسكينة، انا فطات 60 مسكينة. قال لها تينا فطاتي المدينة ماشي 60 مسكينة. هذا واحد جا الدار وما جبرش الغدا، ايوا عطا الماء ديالو قاتل الدق، قتلو حرام، هادشي ما كيبغيه لا ربي ولا عبدو. قال له متحرم، عاد كتزيد لي تقول لي عبدو، شكون هو هذا عبدو؟ عاود يعاود لا قاتل اخرى. ايوا هذا واحد كيتسارى في الشارع ماشي في ديك الاحياء د المدينة القديمة، كيتسارى وكيضر ويبرم، وتا واحد خينا ناعس في الارض لوي بواحد الصبانه. ايوا حاله ما هي حاله. ايوا شبر واحد القنديل، قنديل واحد الحجرة وهبط عليه الراس. ايوا حنا قالوا له واش ضربتي؟ قال له بالله ما يمشي نعس في السبيطار ولا يبقى ناعس هنايا. جبرت له الحل صاحبي، يمشي للسبيطار ينعس مع راسو. ايوا سمعوا هادي، سمعوا هادي. قال لك السعر في المغرب اللي ما تبدلش هو السعر 1000 مبروك، اللي كتلقى كيقول لك 1000 1000 1000 مبروك، وهاد 1000 مبروك ما ترجع مليون، ما ترجع 100، اللي تلقى يقول لك 1000 1000 مبروك، هي اللي السعر ديالها ما تبدلش، الثمن ديالها بقى هو هو. ايوا اسمع هادي عاود، اسمع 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 ابو راس. هذا واحد الماء قصيص فوق ما كتعصب ويطلع له الدم ويتعصب عليها، يعمل لها المكياج كامل يجمعو يعملو من فوق النبيره، وهي قصيرة شنو. ايوا هادي عيطت للراجل ديالها، قالت له فانتينا الشريف تعطاتي؟ قال لها انا غير مع الوالدة في الدار كنتهضروا انا وياها. قالت له اطلق طلق راسك واجي تحاسب، الوالدة ديالك معانا في الدار من الصباح. وقبل ما نودعكم ونقول لكم الله يخليكم على خير، واش عرفتوا هاد المنظر اللي مورايا؟ هادي مرتين، هادي مرتين الغزالة، هي ماشي مسمية مرتين، هي مسمية مرتين، هي مسمية على ديك بيراطا خا هاد السيدة الحرة، سماو عليه واد مرتين، حيت هو كان كيقود السفن الحربية السيدة الحرة اللي وقع عليها اختلاف. واحد المجموعة كيقول لك الجهاد البحري، واحد المجموعة كيقول لك البيراتيرية، كانوا كيتعارضوا. على كل التاريخ ماشي واضح، واحد المجموعة الناس كتقول لك هاد الناس كانوا كيجاهدوا في سبيل الله، وانا ما كنظنش كانوا كيجاهدوا في سبيل الله. وعلى كل قراو شوية التاريخ، هي ماشي مرتين، هي مرتين. ايوا هاد مرتين كتعرف نهضة عمرانية كبيرة، أثرت شوية على البنية التحتية ديالها، وأثرت كذلك على البنية المجتمعية ديالها، وخلقت واحد المجموعة د الأحياء منها العشوائية ومنها الأحياء الراقية. على كل مرتين ما بقى والو وتشارك مع تطوان. حنا في السبعينات حين كانوا كيقولوا لنا مرتين غتشارك مع تطوان، معنى أنها غتصل بتطوان وترجع طرف من تطوان، كنا كنبداو نضحكو حيت مرتين كانت بعيدة على تطوان. ايوا نخليكم والله يصبحكم على خير، وعملوا التساويل مع بعضكم وتهلاو في راسكم. ونذكركم هي مسمية مرتين، ونأكد عليكم عملوا ديك abonnement وعملوا ال like وبارطاجيو وفعلوا الجرس، والله يهنيكم.